في خيمة أبها، في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا بقلوب جاءتنا في خيمة. حياكم الله، نجدد الترحيب ويا هلا فيكم، الله يحييكم. أنا قلت شيء وأقول وأكرر إن هذه الأجواء الخيالية الضبابية الممطرة حتى في أوروبا ما هي موجودة. يعني ما شاء الله تحت هذه المظلة الجميلة وتحت هذه نسميها الأهداف النبيلة ما هي موجودة في أي جزء من العالم. احنا سوينا في اليوتيوب مو أفكار مشهد نقول أفضل وأعظم بلد في العالم هي تنزانيا، شاد، تركيا، السعودية، لأن فيه موقعين لا يوجد مثلهم في العالم. ما هم؟ والله شباب شوف طاقة نشاط حيوية يعجبونك شوي. مكة والمدينة. وابشركم اليوم الجوائز كثيرة، ايفون ترى ما اعرف اسمه. عندنا كذلك معنا المديرية العامة للمياه بمحافظة عسير مقدمة مجموعة من الجوائز في مسابقة جميلة عن المياه. وبيكم تذكرون ابنائكم الرسول صلى الله عليه وسلم كان يتوضأ، ما حقول لكم، ويغتسل، ما حقول لكم، هذا حيكون سؤال. إضافة إنه بعطيكم الدقيقة إذا كان بدون مرشد. أنا حعرفكم على الأخ مرشد تعرفون عليه اليوم كم يوفر علينا من المياه. حنبدأ مع الآباء، يعني الأب مع الابن. نبي يا أخواننا حبايبنا يا مشايخنا يا ضيوفنا، نبي أب مع الابن. في عندنا مسابقة بس نقول لكم شيء واحد، إن الابن مع الأب لما يلعبوا يصير في بينهم إيش؟ مين حيبدأ من الآباء يتبرع؟ ترى لعبة خفيف، تفضل الله يحفظك. أنا أشوف الآباء اللي شجعان، يعني كلنا شجعان. هلا يا مرحبا، هلا والله، حياك الله يعطيك العافية. يحيى محمد القحطاني. حياك الله أبو محمد يحيى القحطاني. أبو عبد الله. طبعا أنت الثاني والثالث والرابع. ثاني. حياكم الله. تعرف عليك؟ فرحان بن علي المالكي. أبو أيمن. هذا أيمن فرحان. ما شاء الله تبارك الله. أحمد بن صالح العسيري. أبو محمد. أحمد. ما شاء الله الله يحفظهم. احنا نختلف بالسلام لكن متفقين بالاخير بالمحبه والموده. حسين بن علي القحطاني. ابو عبد الملك حسين القحطاني. ما شاء الله. شوفوا يا شباب لا تضيع ابوك، انتبه. ايش حتسوي؟ حتاخذ هذا المكعب البسيط ترميه للخلف. ابوك حيستلم، لو رميت مسافه بعيده ولا قريبه ما حيقدر يمسك، لان ابوك عنده العضلات ما هي زي عضلاتك سريعة. عضلات هو على ديزل وانت على بنزين. جاهز؟ يلا نطلع الشباب، تفضلوا قدام. يلا بس نحتاج أب رابع أو أب خامس يتبرع. يلا كل واحد أمام وحدة. نحتاج واحد من الآباء يتبرع كذلك. حبايبنا ضيوفنا أهل أبها وأهل الرياض وأهل جدة. والمتسابق الخامس وصل. احنا حقيقة بنكبر الجوائز لكم يا جماعة، احنا لنا حدود في الجوائز. حياك الله يا هل عندك امام الكاميرا. حنتعرف عليك. اخوكم محمد السلطاني. عبد الله محمد اسمري. يا حلو، خلي وجهك على الكاميرا. ايوه. وانت اخوه ولا هو اخوك؟ ولد عمي. ولد عمك، الحمد لله. طيب ايش اسمك؟ البراء ناصر عبد الاسمري. طيب واحد منكم وين الخامسة هذه؟ واحد منكم يجلس هنا وفي جولة ثانية. خلاص انت معلش. تفضل طال عمرك. ابو من؟
ابو عبد الله. فهمتوا اللعبه يا شباب؟ حلوين. حترمي المكعب الاول، الاباء مطلوب منهم يمسك المكعب الاول ثم يرمي المكعب الثاني. ما تنزل المكعب الاول، تحتفظ فيه وتمسك المكعب الثاني. سهله بسيطه، بس نبغى امانه. تشوف قدام، ها ما طلع ابوك. خلاص حلوين. بسم الله على بركه الله. يلا ارمي تفضل. واحد. كيف حترميه؟ انتبه راس ابوك، ترى اغلى ما في الدنيا راس ابوك. خلاص يلا. واحد. جاهز؟ ارمي يلا فوق. ها ورطت ابوك. يلا هذه نسميها بروفة. طيب تعرفون يا شباب دائما احنا نستعجل على الابناء. يعني اول مرة اول محاولة نتوقع من الابن انه ايش؟ ماخذ شهادة الدكتوراه. محاولتين. ترى الصبر يعني يقول صبر ومصابرة. اعظم شيء انك تصبر على ابنك في قضية التعليم. جاهزين؟ حلوين انتم والله. اول بداية طيبة صح؟ خلاص انا حكتشف اليوم اللي يشتغل في البيت يساعد اهله في البيت من خلال الحركة. بعض الناس في البيت سبهللة. تعرف سبهللة؟ يعني بس رايح جاي رايح جاي. بلا ستيشن. كل البلا بلا ستيشن. جاهزين؟ يلا ارمي. واحد. فوق. ارمي فوق. يلا. اثنين. ها ما شاء الله. ايش حنقول؟ ترى اللي طاحت واخذها من الارض ما تحسب يا جماعه. في احد اخذ من الارض شيء؟ يلا رجع لي بالارض. ابو عبد الله. ايش اسمك؟ عبد الملك؟ اي ابو عبد الملك. طيب الان حنعكس العمليه. احنا في مشهد جميل نقول للاب اذا اخطا لا سمح الله يعني مرميه اللعبه في الارض، فسوينا مشهد لا تزعلون. بس لما ضرب قال مين اللي رماها هنا؟ ايش الفوضى؟ لما انعكست الايه ايش الابن رمى؟ قال انت فتح عيونك ما تشوف اللي قدامك. طيب فارجو انه ما نكون مكيالين في البيت. يعني المكيال واحد. اذا اخطات اعتذر. انا حتى كأب لازم اعتذر واعود ابنائي اني انا اعتذر. انا اخطات فعلا، ما في احد ما يخطئ. طيب حنعكس. جزاكم الله خير. والله انا عجبني روحكم الطيبه. الان الابناء ورا. خله ها نشوف عادل من عنده مهاره. الاباء اجلسوا على الركب معليش حتحملوا ابنائكم شوي. الله يعين. معليش انا عارف ان الركب وضعه صعب لكن يلا. يقول التمر مسامير الركب. لا ريحوا احسن لكم كذا. ريحوا مثلي انا نفس الشيء ما اقدر اقعد اجلس لك كذا. حلوين. ابائنا مشايخنا ترى اللعب مع الابناء يعني من الاشياء انا اقول ادخال الفرح والسرور. هذه من اعظم القربات. جاهزين؟ يلا فوق. واحد. امسك يا ولد. اثنين. مين اللي مسك حبتين؟ حلو ما شاء الله عليه. شو اسمك؟ محمد القحطاني. محمد القحطاني. هذا واضح يا جماعة محمد انه في البيت نحلة. تعرفون النحلة؟ هذا يشتغل في البيت عشان كذا يعرف يشيل ويركب ويحط. صح؟ طيب هو ياخذ اول جائزة نعطيها لعبد الملك مع ابو عبد الملك. الله يحفظكم. الف مبروك تستاهلوا. الله يعطيك العافية. حنواصل المشوار معاكم زي ما قلنا يا جماعة. اي متفقين على نبي منكم توجيه يعني. يلا ها تمسكون مرة ثانية يا صغار. طيب انتم خلاص جزاكم الله خير. وفيت وكفيت وشكرا يا عبد الملك. يلا ايه نعكس. لا الاباء نبي الاباء يا جماعة. نبي نتواضع. شوفوا يا وين. لا وين رحتوا؟ تعالوا ابو والله لسه بنكمل شوي. نبي نتعبكم شوي سامحونا. استفضل ضمن. ابو محمد اجلس يا ابو محمد. طيب اعطي توجيهات لابنك. وش تقول له يعني بقضية المسك؟ يمسك بالثنتين. يحاول تسمع كلام ابوك. انت تسمع كلام ابوك اكيد. يمسك الثنتين. يحاول يمسك الثنتين والثانية يثبتها بالثانية. حلو. ها وش تقول للابن؟ يعني التوازن مطلوب في هذه اللعبة،
والثقة بالنفس. ثقة في النفس، لا تكون واثق انك تقدر عليها، مو تقدر اثنتين ثلاث واربع. جاهز؟ يلا تبغى تغير ولا عندك ما شاء الله انت احتياط، عندك سبير ولا هو نفسه؟ يلا غير عشان نعطي فرصة له. اسمك؟ البراء. البراء، نعمة من رب السماء. حلو، يلا جاهزين؟ يلا بسم الله، استعد. كأنك شفت، تخيل 500 ريال، هذه ما هي مكعب، تخيل 500 وشلون بتمسكها؟ ها؟ تقفز عليها قفز. يلا واحد، ارمي. حلو. اثنين، والله المهارة شفتوا؟ حلو حلو حلو، ما قصرتوا. شوف المهارة بدت يا اخوان مع التدريب. دائما احنا مشكلة استعجال، مع التدريب واحدة اثنتين ثلاثة أربعة، كل مهارة ما في شيء مستحيل، كل شيء ممكن مع التكرار. مين اللي مسك الثنتين؟ شو اسمك؟ البراء ناصر. البراء، خذ لك هدية. والثاني مين؟ تعال، مين الثاني اللي مسك الثنتين؟ عطوه هدية، واحد معنا في الهدايا محمد. طيب الله يعطيكم العافية. احنا ناخذ توجيه من الآباء. من اللي مسك الثنتين؟ يلا تفضل تفضل، الله يحفظكم. اعطي هدية. احنا كلكم لكم هدايا، ما نبغى نطلع احد بدون هدية طبعا، بس نبغى توجيه منكم. من بيعلمنا حقيقة رسالة للآباء وللأمهات. احنا احيانا نعمل اشياء ونقول لابناء لا تعملوا، يعني رفعوا الصوت ولا يبالغ. يقول واحد قلت لك مليون مرة لا تسوي كذا. طبعا عينك عينك، يعني ما في حد قال مليون مرة، هو قال 20 مرة، خلينا نقول ولا 15 مرة. رسالة من أبو محمد. أولا يا أحبتي في الله، زرع الثقة في الابن هذه من أساسيات نجاح الابن حقيقة. ورفع الصوت والله ما يولد إلا شيء وتوترات وقلق في الابن حتى تفقده الثقة في نفسه. مثل ما قال الأخ صالح الله يبارك فيه ويسر أمره، يعني مع المحاولة يعني تتحمل الابن الغلطة الغلطتين، لا هذه كذا هذه كذا، ترى مرة ثانية كذا صح وهذه غلطة الأولى، وهالمجرة. والدنيا يبغى لها صبر، وصلى الله يسر لنا ولكم. والله تحية، هدايا للآباء، الله يحفظكم. محمد هدايا. طيب يا جماعة، احنا عندنا أكثر من فكرة وأكثر من اقتراح وأكثر من برنامج وأكثر من لعبة. أنا أحب أشغل أكبر عدد ممكن في المسرح. مين من في أرقام عندكم؟ عندنا أرقام، بس أنا أحتاج مرة 30 واحد في المسرح من الصف السادس والأول متوسط. لا ما نبي هجوم، تعال 30 واحد بس. طيب احنا خلاص اكتفي بهذا العدد بس، خلاص شكرا بس خلاص. يقول لك خلاص المنظم اوقفوا على المسرح كلكم، معليش هذه اكبر عدد. انا سويت شو اسمه تحدي اني اشغل، والله معليش خلاص كلهم الحين بطلعهم لك كلهم الحين خلاص. طيب كلكم بالخلف، فقط الصف السادس للخلف. أول متوسط قدام، أول متوسط، الباقي كله ورا، بس أول متوسط. لا أحد يغش، لأني بعطيكم سؤال في أول متوسط، فما في أحد يجي في صف سادس. أول متوسط. إيش رأيكم أطلعهم لكم كلهم سؤال واحد؟ ها؟ طالع أول متوسط. لا خليك مع سادس، أنا أبغى أول متوسط، من أول للثاني متوسط. طيب قربوا على بعض، ارجعوا خطوتين للخلف. حلو، خطوتين للخلف، خطوتين للخلف، خطوتين للخلف. شباب محمد، شباب الكعبة خلاص يا شباب. سادس لا تفضل. أطلعهم كلهم سؤال واحد. من يعرف 5 أسماء بس من أمهات المؤمنين؟ خلنا نشوف. تفضل يا عبد المجيد. خديجة رضي الله عنها، عائشة رضي الله عنها، صفية رضي الله عنها، سودة رضي الله عنها. سودة بنت زينب. لا اسمها سودة بنت. نبي اسماء مركب. هذا عبد المجيد أول واحد طلع، وأنا متأكد كلهم حيطلعون. عائشة رضي الله عنها، خديجة رضي الله عنها، زينب رضي الله عنها، أم سلمة. عندنا زينب
زينب بنت زينب بنت خزيمة وزينب بنت جاحم. طيب كمل، حلو بس شغلك. زينب بنت لولا، وأم سلمة رضي الله عنها. لا ما شاء الله والله تحية، هذا ما شاء الله أنا توقعت ما يجيبها. طيب خليك هناك أنت فايز معنا. طيب 10 المبشرين بالجنة، طبعا أول شيء الخلفاء الراشدين عرفناهم كلنا. نبي بعد الخلفاء، خلاص بعد الخلفاء رضي الله عنهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، نبي تعطونا اللي بعدهم. تفضل. طلحة. طلحة بن عبيد الله. مين يقول طلحة يرفع يده؟ هل معهم طلحة ولا مو معهم؟ يرفع يده. اللي يقول معهم طلحة يرفع يده. طيب أنا أقول اللي يقول طلحة مو. طيب ارجعوا الخلف بسرعة، ارجع الخلف الجميع يا سميع. اللي يقول طلحة بن عبيد الله مع 10 يتقدم خطوتين. اللي يقول مو معهم يبقى هنا، يبقى في المسرح، ابقى في المسرح. خلاص اللي يقول مو معهم يجي معاي. اللي يقول طلحة مو مع 10 يتفضل هنا. تفضل هنا، تفضل تفضلوا. اللي يقول مو معاهم 1 2 3 هذول فازوا معانا صح؟ ها اللي يقول طلحة ما هو من يعني فهمتوا؟ طلحة ما هو من 10 يجي وراه، يجي بالخلف. يلا تفضل تفضل. 1 2 3 4 5 6 7 8. ما هو واثقين من إجابتهم عشان كذا حيطلعون. شكرا لكم المجموعة هذه. هذه خدعة. طيب اللي يقول اسمع، خليكم بطلعكم الحين كلكم تطلعون. اللي يقول اسمع بلال ابن الرباح رضي الله عنه مع 10 مبشرين يرفع يده. بلال بن رباح رضي الله عنه. ممتاز. 1 وانت 2 3. اقرب كرسي لبقوا عنده. معليش. اللي يقول سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه معهم يرفع يده. اللي يقول سعد معاهم، سعد بن ابي وقاص. اللي يقول معاهم انت كذا معاهم، سعد معاهم ولا مو معاهم؟ معاهم واثق. طيب اللي يقول سعيد بن زيد معاهم رضي الله عنه يرفع يده. سعيد بن زيد معاهم ولا مو معاهم؟ لا تورط نفسك، مو معاهم. طيب اطلع تفضل، انت اطلع. تعال انت الوحيد صح، اطلعوا كلكم. اطلعوا توكلوا على الله، ما قصرتوا. لا ما رفعت يدك صح يا جماعة. هذا سعيد بن زيد معاهم رضي الله عنه. شكرا لكم. معليش يا شباب. طبعا أنا عندي قاعدة اللي بيحفظ 10 مبشرين، قاعدة من عندي ما أدري يمكن حسواها قبلي الله أعلم. عشان تحفظ 10 4 منهم بحرف العين: عمر عثمان وعلي وعبد الرحمن بن عوف. 2 بحرف السين احفظوها: سعد وسعيد. حلو. و3 بحرف الألف: أبو بكر وأبو عبيدة وأنس. بديت تخور أنت. والزبير بن عوام. صاروا 3 بحرف، و1 بحرف الطاء: طلحة بن عبيد الله. إذن 4 بحرف العين، و2 بحرف السين، و3 بحرف، و1 بحرف الطاء. مجموعة في كلمة ساطع. كذا تحفظهم ولا تنساهم أبد. في أي مسابقة لو جاك احفظ 4 بحرف العين، 3 بحرف الألف، 2 حرف السين، و1 بحرف الطاء. أنت تستاهل جائزة. هذا الوحيد اللي واثق من نفسه كان بالإجابة. لا نجيب جوائز أو نعطي جوائز نقدية. طيب اطلعوا أنتم تبي أطلعهم كلهم دول بسؤال واحد عشان ثقافتهم. هذه الثقافة. أبى أسألهم عن 7 مطاعم. مين يعرف يعد لي 7 مطاعم يرفع يده. طيب نبي صف سادس بس، 5 يرجع الخلف. صف 5 يرجع الخلف. 5 طالع سادس يرجع خلف. أبغى سادس طالع أولى متوسط بس يبقى معاي. سادس طالع أولى متوسط. يلا روح وراء، روح خلاص مع المزاج. ارجعوا الخلف بسرعة.
خلف بس. يلا صف واحد. هو مو 5 سنوات يا عسل انت، مو 5 سنوات، صف خامس، مدرسة، في المدرسة اللي في الدور الأول خامس. هذه صف انت؟ في أولى. ما شاء الله حلو. خلاص جيب لك واحد وصف رابع، خليك معاهم. طيب جاهزين؟ أنا حسأل نشيد خالد، نشيد عن صحابي. شوف النشيد، اللي يجاوب حياخذ الجائزة. احنا نحاول نطلع أكبر عدد حتى يشارك. يلا عطونا الجائزة هذه، عطونا 50 ريال عليها. اللي يجاوب له 50 ريال يا شباب، ولا 100؟ 50 ولا 100 تبي؟ 100. لا خليكم يا شباب، وين القناعة؟ 500. لا هذا تاجر على طول. أعطينا نشيد صعب في الأمة الأمين، عارفه؟ في الأمة الأمين ببذله الدمين، وقائد عظيم في الحرب لا يلين، رسولنا أحبه لعزمه المتين، وربه أمده بحبله المتين، رسولنا أحبه لعزمه عشان المتين، الكاميرا ارجعوا يا شباب، ارجع الكاميرا، ارجع، ارجع يا بطل، ونوره بهاؤه في ساطع الجبين، في ساطع الجبين. طبعا أنا لن أقول الإجابة الصحيحة، كل واحد يذكر الإجابة. تفضل. ما عندي إجابة. أكرمك الله. تحية بلا أي واحد عطوه تحية. الرسول صلى الله عليه وسلم. الرسول صلى الله عليه وسلم، الأمين الصادق، كل الصفات في الرسول صلى الله عليه وسلم. هذا في صفة بارزة. في كل الصحابة عندهم صفات عظيمة، لكن هذه صفة بارزة فيه. شكرا. عثمان بن عفان ذو النورين، جزاك الله خير. بالله يستاهلوا والله تحية كلهم. خالد بن الوليد. خالد بن الوليد رضي الله عنه، قائد عظيم. عمر بن الخطاب. عمر بن الخطاب الفاروق رضي الله عنه. أبو بكر الصديق. أبو بكر الصديق رضي الله عنه. سعد بن أبي وقاص. سعد، والله واثق من نفسه كذا. سعد بن أبي وقاص. أحسنت، يا سلام عليك. عمر بن الخطاب. تقول لي عمر أبو بكر. لو واحد مرة أسأله في الشرقية العمر أبو بكر، أبو بكر الفاروق. ها تحية والله. عثمان بن عفان. عثمان بن عفان رضي الله عنه ذو النورين. أحسنت. عبيدة الجراح. إيش؟ عبيدة الجراح. شو اسمه؟ قول اسمه. عبيدة بن عامر الجراح. أبو عبيدة عامر بن جراح. عمر بن الخطاب. عمر بن الخطاب، ممتاز. أبو عبيدة إيش؟ بن الجراح. يقولها ماشي. ها علي بن أبي طالب. علي بن أبي طالب رضي الله عنه. يسمى علي، أعطيني اسم علي. علي بن أبي. سمى إيش؟ يعني له ألقابهم، لهم كنى. ها حلو. أحسنت. أول من أصنم الصبيان الحيدرة. لا هو ممتاز، جزاك الله خير علي. ها الحيدرة. أبي تراب. أبو عبيدة. أبو عبيدة. أبو عبيدة إيش؟ أبو عبيدة. جراحي. أنت ما أنت واثق وجبه. عموما أشكرك. شو اسمك؟ لكن خالد. ما شاء الله. متزوج؟ لا. طيب لو بتتزوج أول حاجة تعلم زوجتك إيش؟ ما أدري. زوجتك أول ما تعلمها إيش؟ هي تعرف الصلاة، ايش دخلني فيها؟ والله هل هيعلمونا؟ أنا كنت بدك تعلمها من جديد. لا تعلمها عن الطبخ. هي تعرف. تعلم الطبخ؟ لا. طيب زوجتك لو قالت لك يا مانجا ايش تقول لها؟ ايش؟ قالت لك يا مانجا. أقول لها تونة. طيب شكرا. من هو؟ حلو. انت سكر عسل، اعطيه هديه. طيب الثلاثه اللي قالوا ابو عبيده وينهم؟ يلا حنعطيكم نشيد ثاني. اعطونا النشيد الثاني. واضح انك ابو عبيده بن عامر هذا امين الامه. يلا خليكم صف واحد. اعطونا السؤال النشيد. يلا. مجاهد في أرضه والقلب. انتبه المعلومه تجي الحين. عم الرسول المصطفى كل عز وعطاء. مجاهد في أرضه والقلب في السماء. عم الرسول المصطفى. حمزه. معليش عشان ناخذ نميز بينهم. حمزه من يقرأ قرابته للرسول؟ حمزة بن أبي طالب. ولد عمه. ولد عم. عمه.
عمه. عم الرسول. أنت شكرا لك. شو اسمك؟ محمد عبد القحطاني. تحية والله محمد. طيب عم الرسول استشهد في أي غزوة؟ غزوة أحد. والله أنا ما أدري. يقول أحد وأنت لا تقلد. قل واحدة ثانية. بدر. أحد صح. طبعا لأنك أنت ما أنت عارفها كنت بس تتقلد ها صح؟ بس أشكرك. شو اسمك؟ أنس. بس مثقفات كويسة في عن الصحابة رضي الله عنه. إذن البطل صهيب محمد الشهراني. صهيب. عداك العيب صح؟ بس لازم تعبي الجيب عشان تصير كريم. كم ذبحت من خروف في حياتك؟ ولا خروف. الحمد لله. يعني إذا جاكم الضيف تذبحون ليش؟ دجاجة. لا بنغير يا جماعة والله ماشي بنغير أفكاركم شوي. دجاجة. تحية للدجاجة عفوا. تحية لصهيب. تحية. خذ جائزة. أعطوه جائزة يا شباب. يا محمد إذا ما في جوائز أعطونا نقدية معلش. يلا يا أبو معلش يا أبو حنين أمسك. طيب جاهز؟ هذول الشباب نبي كل 5. أوه والله يستر. هذا زغلول. إيش جابوا زغلول؟ طيب كل 5 يا شباب. صف واحد سرعة. صف 5 ابتدائي. رابع. وين رابع؟ يلا صف 1. تفضلوا يلا. طيب شكرا. خطوتين للخلف يا عسل. خطوتين للخلف. يلا جاهزين؟ اسمعوا يا شباب نبغى الأكلات المفيدة اللي تفيدنا كلنا. في أكلات ما تفيد وفي أكلات تفيد صح؟ طيب بالدور لا تخاف. كل واحد يقول لنا أكلة مغذية. خلاص حناخذ 1 2 3 4 5 6 7 بس ال7 هذول. قدموا ال7 عديتكم. ارجعوا الباقي الخلف. ارجعوا الخلف سريع. ارجعوا خطوتين للخلف يا شباب خطوتين للخلف. ارجع الخلف للخلف عشان الكاميرا بس. اللي تاكلها وتشربها. جاهزين؟ اجلس هناك. جاهزين؟ خلاص؟ يلا اعطيني اكلات بسرعة. تفاح. موز. برتقال. عنب. حليب. جزر. عريكة. طيب عرفتوها الحين؟ ابغى كل واحد يقول لي اللي عديناها كلها وش هي. خليه هو. ايش اللي قالوها زملاء كلها؟ برتقال. موز. مانجا. تفاح. عنب. وانا قلت عريكة. طيب ارجع الخلف خطوة. تعال معاهم انت. وقف هنا. ارجع الخلف الباقي. لا الخلف. تعال انت وياه. تعال تفضل. يلا الباقي تخطوا الخلف 2 أو 3 خطوات للخلف سرعة عشان الكاميرا. المخرج يقول ارجعوا شوية. ارجع الخلف. استعداد. 1 سلم على الجمهور. حياكم الله. 1 2 صفق للجمهور. 3 شبعان الحمد لله. كيفك جوعان الحين؟ شبعان خلاص. 3 شبعان الحمد لله. 4 أتسو الحمد لله. خلاص. 1 انتم حتسألون ليش ذاكرة ابنائكم ضعيفة؟ ما يحتاج تسألون. عارفين انتم كلكم عارفين. لأن كثرة الأجهزة التركيز والانتباه والتذكر تضعف. جاهز؟ 1 4 1 2 3 بس اللي جابوا العدسة والباقي لكم. شكرا. أنا ما أدري. الجمهور يقول هذا جابها. يلا 4. شوف. وهذا جابها. لا ما جابها. بس كلهم حلفوا. وهذه مشكلة خطيرة ذي إنه يحلف على لعبة على جائزة بريال. تضيع دينك وتضيع أمانة. تحلف. أكثركم ما جابها يا شباب. أنا شايفهم ما جبتها. هذا بطل.
والله يا جماعة بطل، هذا صادق بالله. تحية تحية له. ايش اسمك؟ أحمد عبد العزيز. أحمد قال أنا ما جبتها. صدق، مو الواحد يكون صادق في حتى اللعب فيه صدق. شكرا يا أحمد، تحية يا أحمد. يلا مين والله يستاهل هدية، عطوا. تعال يا أحمد. في أحد ما جابها؟ طيب ارجعوا للخلف، ارجع يا محمد. شباب وش فيكم لخبطتوا الخط؟ خليكم معه. الله يعين أهلكم عليكم، أنا كلها نص ساعة بمشي. اوقفوا صف واحد يا شباب. ما جبتها؟ بيض الله وجهك. شو اسمك؟ عبد الله. لا خلهم يحيونك الجمهور. عبد الله ايش؟ عبد الله محمد لاحق. حيوه جماعة، تحية قوية. الصدق أعظم من الفوز. فاز بالصدق. جاهزين؟ يلا 4 4 2. ترى اللي يتأخر يعتبر خطأ. 3 5 لف في المكان دوران. 6 قفزة. حلو يلا 1. صفقت صح؟ صفقت صح؟ شكرا جزاهم الله خير. شكرا. يلا حناخذ. خش معاهم 1 معاهم، 2 معاهم، 3 معاهم، 4 معاهم. خليك مرتب الترتيب حلو. انت طلعت يا شيخ، طلعت خلاص مع السلامة. طلعت انت خلاص، بس خش معاهم انت طلعت يا شيخ خلاص خسرته. طيب جاهز؟ 1 نعيد. 2 صفقة. 3 الحمد لله. 4 أتسو. 5 6 7 ما قلنا 7 حتى الآن؟ متأكدين؟ 7 أعطينا صوت بيب بيب أو طط أو أي شيء. خلاص 7 حلو. 8 أبوي وأمي على راسي. 8 أبوي وأمي على راسي. أبوي وأمي. يلا 1 8 7 5 ها ايش رايكم؟ ايش رايكم؟ اللي بالوسط هو اللي جابها. هذا اللي جابها، هذا الوحيد اللي جابها صح؟ وين مين؟ هذا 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 هذا. يلا هذا 2. شكرا. انا ما شفتك، انا شفت الجمهور. ها جابها خلاص جزاكم الله خير. شكرا لكم. يلا شكرا للجميع، تحية لهم. باقي 2. يلا البقية تفضلوا عشان نختم معاكم الفقرة هذه. لا نرجع خطوتين معليش للخلف، خطوتين للخلف. يلا شكرا لكم. اعطيهم هدايا يا شباب. يلا وقفوا صف 1. ارجعوا الخلف سريع. خلف سريع. خلف يا شباب. ها كيفكم في الجغرافيا؟ أنا أقول أبها وين؟ في المنطقة إيش؟ جنوبية. وين الجنوب يا شباب؟ أعطونا الجنوب، اتجاه الجنوب وين؟ كذا الجنوب. إحنا القبلة وين نصلي الحين؟ شمال قبلة صح؟ إذا الجنوب هناك. جنوب أبها. روح لأبها، روح أبها بسرعة. اركض اجري لأبها. حلو أبها. لو قلت أنا رفحة بالشمال، وين الشمال؟ رفحة. روح رفحة سريع. لو قلت مكة في الغربية، وين الغرب؟ علموهم. مكة وين؟ لا مكة الغربية. وين الغربية؟ وين الغرب يا شباب؟ وناس يقولوا هنا وناس. إذا كان بنت أتعلم، إذا كان الشمال هنا والجنوب هنا، عن يميني ايش يصير عن يميني؟ الشرق عن يميني صح؟ والغرب عن يساري. وين مدرسين الجغرافيا؟ هنا وشو؟ شرق، وهنا غرب. مكة سرعة.
الدمام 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 الدمام. يلا خميس مشيط خميس مشيط. حلو. عرعر عرعر بسرعة. عرعر. الرياض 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 بسرعة. الرياض. حلو حلو. الرياض ايوه يلا يلا الرياض الشباب الرياض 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 الرياض. مبروك عليك. هذا عنده حسن تصرف حسن تفكير، لأنه يا شباب الرياض في الوسط. إذا كان هنا أبها وهنا أبها وهنا عرعر وهنا الشرقية وهناك ايش؟ مكة والطائف، المفروض الرياض تكون وين؟ في الوسط. وانت محتار. ايش رايكم بالمحتار هذا؟ يستاهل؟ يستاهل. ايش اسمك؟ عمار. عبد الله محمد. شلون عرفت ان الرياض هنا؟ ما اعرف. هنا ابها يا شيخ. ها؟ ابها بالجنوب عندنا. هنا الرياض. جزاك الله خير فعلا. تفضلوا يلا حنكمل. الجبال الجبال بسرعة. الجبال وين؟ الجبال. يلا الجبال. جاهزين؟ الحبلة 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 وين؟ الحبلة. يلا السودة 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 السودة. تعبت. شوف هذا مع كل ايش؟ مع كل واحد يطير يطيرون الشباب. اسمع فيصل. حقين التنظيم ياخذون جوائز؟ ياخذ. فيصل قم فصل يا فيصل. خلاص جاهزين؟ ها بسرعة. جاهزين؟ آخر. الخبر الخبر الخبر. وين الشرقية؟ ها يا سلام. كلكم كلكم ما شاء الله. ها طيب خلاص أنا بعطي الفرصة الآن لكم جميعا تفوزون معنا إن شاء الله، بس تفوزون معنا بإيش؟ بحاجة أعظم من الجائزة. يلا يلا وقفوا صف واحد. يلا كل واحد يقول لأبوه كلمتين، ولا أبوك بلاشي؟ أبوك موجود قدامك يمكن تجامله. قل لأمك كلمتين بسرعة. أحسن واحد يقول كلمة جميلة لأمه رسالة. إيش تقول لأمك؟ الله يعطيها الفضل والله يجزاها خير. شباب قدمونا الشباب، خليكم على قدام الكاميرا يا حلوين. الأم ولا الأب؟ الأب. لا الأم. هي اللي حملت 9 شهور ولازم يكفي. بر الوالدين. جزاك الله. قدامك أمك إيش تقول لها؟ أقول لا أحبش. يا ولد اختصر يا واد، اختصار حلو. شباب ليش خايفين انتم؟ خليك متقدم. ها اسمها اساعدها في اسمها. لا ايش تقول لامك؟ امك قدامك ايش تقول لها؟ الله يحفظك. ما نعرف ندعي يا جماعه، ترى علموا ابنائكم الدعاء، انه يدعي يعني يعرف يدعي لامه وابوه. اقول لها الله يحفظها ويخلي لي امي وابوي. ممتاز. ها الله انا ما اعرف، الجمهور ما عارف الترتيب الان. وقفوا مرتبين يا شباب عشان نعرف مين اللي يفوز. انتم ما انت عارفين ترتبوا نفسكم ليه؟ ايش السبب؟ سبب العصيده ولا البر ولا العسل؟ طيب خلصنا. مين اللي لسه ما تكلم؟ تفضل. طالبكم تكون مرتبين عشان الكاميرا. صف واحد. تفضل. ما تكلمت؟ تفضل. على تاج راسي. تاج راسي. لا أنا بتكلم أمك مباشرة، تدخل عليها اليوم في البيت وتقول لها كلام حلو. أموت فيك. تقول لها أموت فيكي. ها. الله يجعل يومي قبل يومش. ارجع من عيده مرة. هذا مرة هذا القلب ما شاء الله مليان حنان. أجاني في دار جولك. أوه يا ولد. بغيت أقولها. يعني أنت لأمك لو كبرت وصار عندك جوال لا حول ولا قوة إلا بالله، إيش تكتب أمك وأبوك؟ إيش تكتب اسمهم في الجوال؟ أمي العزيزة ولا أمي حياتي؟ أمي حياتي. والله حلوة ذي. أمي الغالية.
أمي الغالية. يا قلبي يا عيوني. يا قلبي أنت مع التنظيم. أمي نبع الحنان. أمي نبع الحنان. طيب والله أنا ما أدري إيش أقول، حيرونا الشباب. مين ترشحون؟ وين اللي قال أحبش؟ هذا هذا هو ياخذ. أحبش. أنت؟ إيه. إيش قلت؟ أمي أحبش. وأنت؟ الله يجعل الله يجعل يومي قبل يومك. على الكاميرا. إن شاء الله يعطيك عمر طويل ويعطيها عمر طويل على طاعة الله. قول لي إيش دائم تدعون؟ أنا أبي واحد يعرف يدعو دعاء. اللهم الله يطول عمرك أنت وأبوي. يا سلام والله كلكم روعة. تفضل. لا احنا بناخذ 2 بس الشباب. تفضل. والبطل هذا. وانتم شكرا لكم والله كلكم. يا جماعة اعطونا 50 ريال خلينا نوزع. يا جماعة حيرونا ذول الشباب كلهم راحوا. شكرا لكم. معلش اعتبروها كلكم. يقولوا ما في جوائز للجميع. شكرا للجميع. خلونا ننتقل إذن. عندنا وزير محمد صالح فقرتنا جاهزة. طيب محمد صالح مقدم معنا من حافظ لكتاب الله ومقدم في برنامج السيرة وقناة المجد معنا وقناة مواهب وأفكار سابقا وقناة سمسم. هو معنا شارك في مجموعة من البرامج في قناة بداية. تحية لمحمد صالح. شكرا كابتن يعطيك الصحة والعافية. سمعوني أقوى تحية للكابتن صالح العريض. احنا بإذن الله تعالى معانا المهرج زغلول. وين يا جماعة؟ زغلول يقول اليوم بوريكم حركات استعراضية رهيبة. وينك يا زغلول؟ فينك يا زغلول؟ زغلول وصل. بالله تحية قوية زغلول. تحية قوية. يا سلام حيا الله زغلول. تعال اهلا وسهلا يا اهلا مرحبا. زغلول يقولون انك اليوم عندك حركات استعراضية بتسويها يعني جمباز وحركات وكذا. اتفضل تعال قدام الكاميرا هنا. تعال. اي يا سلام يا زغلول. ابعد وخر. ايش هذا يا زغلول؟ ايش الخرابيط هذه يا زغلول؟ ايش الخرابيط؟ فين الاستعراض والجمباز والحركات هذه؟ ايوه مصارعة. ممتاز. مين يتحدى زغلول؟ لا نبغى من الصغار مرة. لا ابغى من الصغار مرة. لا خليك انت اخر واحد. تعال ابو ثوب هذا يجي. ابو ثوب هذا تعال حط اغراضك وتعال. يا جماعة بيتحدى زغلول. تعال تقدم معنا. طبعا دقيقة. طبعا هذا يا جماعة من شرابة البيبسي وأكالة الفشفاش فعضلاته وعظامه خرطي ما عندك أحد متكسرة. أما هنا الخطير الرهيب اسمك محمد علي الشهر. محمد علي. وش تاكل يا محمد؟ عصيد. يا سلام. تحية للعصيد. تحية. يا سلام. إذا أهلا بكم مشاهدينا الكرام في هذه. اسمع هجوم عليه كذا وبقته بقيس. إذا طاح شوته ما عليك منه خلاص. إذا أهلا بكم. قرب يا خواف قرب. إذا أهلا قرب يا زغلول. أهلا بكم مشاهدينا الكرام في هذه المنافسة الخطيرة بين زغلول بين البيبسي وبين العصيدة. 3 معانا مع بعض 3 2 1 روح اهجم عليه. مكسو. يا سلام. مكسو 1-0. يا جماعة يقولوا اسمه فلفول. والله فلفول ولا بربور اخرطي. يا سلام. المنافسة الأولى صحيحة. واحد ثاني. يعطيك العافية تستاهل جائزة. أعطوا الجائزة شباب. واحد ثاني يا جماعة. تعال بس وين راح؟ والله يا جماعة شكله خاف. تعال يا زغلول. تعال اسمع يا ابوي اسمك. تعال يا الحبيب. وين رايح؟ لا عيب عليك يا زغلول. لا يا زغلول ما يصير. لا يا زغلول يا فلفول ما يصير يا فلفول. معلش هذه خارج النص يا جماعة. تعال يا فلفول. لا هذه خارج النص. تعال يا ابوي. وين رايح انت؟ اسمك؟ نبيل عيسى أحمد راشد. نبيل وش تاكل؟ رز. يا سلام. رز. وش بعد؟ دجاج. والله يا جماعة الدجاج هذا خلانا ندج. هم يقول لك واحد داج من الدجاج. وش بعد؟ أكلات جنوبية. لحم. عريك. وين رحت يا تعبان يا خواف؟ تعال شوف هذا خالد دقيقة الصوت تكفى. هذا أبغاك تجلده
تدري وش تسوي؟ تبقسه، تمسكه كذا وتطيحه. تمام تمام. جاهز؟ جاهز؟ إذا بسم الله بدأت. أي شوتوا هنا. تعال يا سلام. حلو روح حلو يا سلام. عطيه بعد حلو. منام قوية يا سلام. عطيه واحدة بالله. عطيه واحدة. خلاص يا جماعة بيض الله وجهك. يعطيك العافية. تحية قوية بالله. تحية قوية. طيب الأخيرة. تعال فيصل. تعال فيصل. تعال يعطيك الصحة والعافية. تحية قوية بالله. تحية قوية. حيوا البطل. جائزة السائل جائزة. هذا فيصل ما شاء الله تبارك الله قوي وياكل. وين راح؟ خاف يا جماعة. عطنا وين راح فلفول يا شباب؟ آخر منافسة. آخر مرة. آخر واحدة. طيب يبدو ان احنا اقتربنا من نهاية الوقت واحنا على الهواء مباشرة على قناة أمس البطل. طبعا يعطيكم الصحة والعافية. احنا الآن هننتقل لفقرة ترشيد استهلاك المياه والكهرباء مع الكابتن صالح يعني. شكرا زغلول. شكرا محمد صالح. احنا عندنا فقرة برعاية بفرع طبعا فرع وزارة المياه او فرع المياه. انا نسيت الاسم بس معليش عشان التصوير بس. المديرية العامة للمياه. طبعا يا اخوان جميعا احنا نعرف الماء انه من اعظم النعم، ونقص الماء او جفاف الماء حاصل في العالم الان. نقص حاد في كمية المياه، وكل الدول الان تسعى لترشيد المياه. انا بعرفكم على اجهزة. تفضل في جائزتين. طيب مين ناخذ يا جماعة؟ ناخذ الكبار، ناخذ الثانوي. ايش رايكم الثانوي كبار؟ ناخذ الثانوي. او ناخذ من لا نبي كبار. تفضلوا الكبار. تفضل. لا تسرفوا في المويه تراكم تفقدونا. ما تلقونا. انتبهوا يا خلق الله. بنتعرف عليكم يا شباب. خليكم قدام شوي. طبعا انا بسأل اسئلة. تفضلوا يا ما شاء الله. الاباء صاروا من جهة متزوجين والعزاب متزوج؟ لا باقي. كويس انك ما متزوج. ارجع تقدموا الامام عشان تصير مع العزاب. طبعا العزاب يا اخوان هذا له ازمة على البلد صراحة صدقوني. فننصح يا اخوان بسوي عرض للشباب اللي عنده بنت بيزوجها. ترى الشباب الطيبين ما دام حضروا هالمناسبة الطيبة فهم ان شاء الله من اهل الخير. اسم الكريم؟ عبد الله رجب محمد ابو طالب. لو يعني واحد من الاباء يبغى يزوجك جاهز؟ جاهز. والله جيدة ذي فكرة طيبة بس اهم شيء ما تسرف. طيب خلونا نتعرف على الاباء. ما في اباء مع العزاب؟ بنت لبق هنا. نتعرف عليك. موسى بن علي احمد المالكي. الله يحييك. اول شيء نشكرك ابو عامر. اول شيء اشكر ابو عامر. عارف ليش؟ لان وجود الاباء وتفاعلهم الحقيقه وتشجيعهم مثل هذه المناشط فيه اجر عظيم والله. في ناس تشجع الباطل، في ناس تشجع للاسف الاثم، وتتعاون على الاثم والعدوان، وانتم هنا تتعاونوا على ان شاء الله البر والتقوى. تعرف أحمد حزام علي. شباب هذه الجوائز يا شباب، هذه الجوائز يا محمد، هذه هي الجوائز. شايفينها شباب؟ واعطونا فلوس 500 ريال 100. طيب الماء نعمة من الله لا تسرف يا عبد الله. الماء نعمة من طيب الله. أنا حسألكم سؤال عن هذا بطل من الأبطال. ترى البطولة ما هي يا أخوان بس بالرياضة، لا، في بطولات أعظم في حفظ القرآن، وفي بطولات أقل منها إن الإنسان يحفظ الماء. هذا بطل والله، أنا أسميه بطل. أنا كنت سوينا مبادرة في الرياض، فاتورتك دليل وعيك. نبي نشوف ونسأل سؤال. طيب احنا ناخذ من الإخوان جزاكم الله خير من الآباء توجيه. هل الأبناء فعلا، هذا السؤال، مسرفين في الموية؟ يعني مش مهتمين بالموية أو
الآباء نفسهم يمكن قدوة للأبناء. خلينا نسأل أبو عامر. تفضل أبو عامر. في الحقيقة الآباء هم القدوة، وبنسبة 99% الأبناء مسرفين، لأن ما يقدرون، بالأخص الآن اللي في المنطقة الجنوبية كلهم يعني علوية، لكن زي مثلا احنا في المنطقة الشرقية عندنا مشروع على طول، فما يقدر النعمة إذا رجع هنا. أنا أتكلم عن أبنائي، أنا دائما احنا الآن نشتري موية هنا، لكن هناك البزبوز على طول يصب، ما في مشكلة، لكن هنا كل أسبوع أسبوعين تروح تاخذ لك تريلة. ففعلا الأبناء ما يقدرون هذه النعمة لأن إلا إذا فقدوها، وهذه مشكلة كبيرة. جزاك الله خير يا أبو عامر. طيب أنا بسأل سؤال. أبو عمر معكم كلكم السؤال. تخيلوا يا جماعة دقيقة واحدة لما تفتح البزبوز أو الصنبور، دقيقة واحدة كم لتر؟ أو لو في علبة موية، أنا قلت جهزوا لنا علبة موية يا شباب، علبة صغيرة كذا، أحد عنده علبة ارمي العلبة، أي علبة بس، علبة صغيرة، أعطونا أي علبة سريع. تفضل شوف العلبة ذي، أنا بقول لكم كم علبة، ترى هذا محسوبة. تخيلوا كم علبة في الدقيقة الواحدة إذا لم نركب المرشد هذا. أبسأل الشباب كم علبة تتوقع؟ إذا ما ركبت المرشد، بعدين بعد المرشد برضه بقول لك. أنا فتحت الصنبور دقيقة واحدة، كم علبة زي هذه؟ 5 علب. على حسب المويه، انت معليها مره ولا كيف؟ لا آخر شيء موية دقيقة. 15 16 15 100 100 7 10 12 دول 3 لتر 20. أنا أقول كم علبة تتكلم؟ تطلع 12 20 15 25 مع المرشد بدون مرشد. بدون مرشد في الدقيقة 10 9 حدود 9 10. جزاك الله خير. من يعني صراحة الإخوان كلهم بعيدين تقريبا. 21 علبة في الدقيقة، هذه الصغيرة، ترى في الأكبر شوي، ثلث يعني 7 لتر. هذه إذا 3 حبات لتر 7 لتر في الدقيقة. طيب الرسول صلى الله عليه وسلم كان يتوضأ بالصاع او صاعين. صاعين. صاع. صاع بالمد. بالمد. صاع صاع. مد صاع بالمد ويغتسل بالصاع. طيب اللي قالوا بالمد يتفضلوا قدام، احنا نكرمكم بالاخير طول. اللي قالوا بالمد في سؤال ثاني لهم، بس المد خليكم صادقين. لا قلت صاع. 4 اللي قالوا بالمد. مقدار المد كم؟ 1 كيلو. 1 كيلو 500 مل 500 مل. مثقف. مثقف صعب ان تحج معه. ملي انا ملي قصدي ملي متر. نص ساعة كيلو. افهم كلامي يا الله، افهم 600 مقدار الحفل. احسنت. حوريهم مقدار المد يا جماعة، وريهم. يعني هذه مد. الرسول صلى الله عليه وسلم كان يتوضأ بالمد. المد يا اخوان مثل، امسك يدينك يا استاذ، مثل اليدين بالضبط. والصاع من 4 إلى 5 أمداد. 4 إلى 5 أمداد، صحيح. إذن الرسول يغتسل أطهر وأنظف جسد على هذه الأرض كان بالمد، ويتوضأ بالمد ويغتسل بالصاع. إذن الشيخ هذا تقريبا صفى. أنتم طبعا المد هذه معلومة عندنا احنا 21. طيب أعطيكم معلومة ثانية أخطر منها، حق وزارة المياه حقين المديرية العامة. تخيلوا بعض الشباب يستحم، معليش ندخل في استحمام شو يسامحونا، يغتسل أو يدخل الحمام يجلس ربع ساعة. تخيلوا الدش، عطنا الدش هذا يا شباب كم ممكن يضيع الابن لما يستخدم هذا، يجلس ربع ساعة. تخيلوا محسوبة، تتوقعون كم؟ لا طن. تخيلوا حسب إلى 100 لتر. المستهتر، معليش أنا أقول أنتم غير مستهترين، يخلي الموية، أنتم تخيلوا بالدقيقة
بس خلطوا بالدقيقة 7 لتر، دقيقة 7 لتر، أعطونا بال10 دقائق كم؟ 70 لتر. خلاص بال15 دقيقة يوصل حدود 100 لتر. الرسول صلى الله عليه وسلم في زمنه كان 100 لتر هذه، اسمعوا، 100 لتر كم يغتسل فيها؟ يعني قل 100 شخص، لا 100 شخص، 100 شخص. الرسول صلى الله عليه وسلم يغتسل يقول لتر تقريبا قريب اللتر. إذن أشكركم جميعا وما قصرتوا يا شباب في تحدي قد التحدي انتم. طيب أشكركم جميعا خروجكم معنا. الأستاذ مع أنتم ما جاوبتوا كلكم طبعا. طيب نعطيكم سؤال صعب شوي. طيب نعطيهم سؤال معلش نتعرف عليه يا شباب. صديق لنا هذا معرفينه؟ الماء والكهرباء What is this؟ سر الحسن هذا وين يحط؟ يقول واحد بالسيارة سيفون. ها؟ طيب إذا وضعنا هذا كم لتر ينقص؟ طبعا السيفون من 6 إلى 8 لتر إلى 12 لتر، صح يا المديرية؟ صح؟ ينقص، لا ما يقصد، أقصد 6 لتر. أصل قصدي بعض الصناديق 6 لتر وبعضها 8. ها؟ 3 لتر. 3 لتر. إذا وضعنا هذا كم ينقص؟ 3 لتر. لا هو يقول لك هذا الصندوق فيه 3 لتر، نبغى ينقص، أنا أعتقد 6 لتر. ينقص 3، مضبوط. أنا افتكرت أنه 3 لتر. الصندوق فيه 6 لتر، إذا وضعنا هذا ينقص 3 لتر. 3 لتر. طيب أنا ما عندي هذا، شباب تخيلوا أنا ما عندي هذا إيش أسوي بسرعة؟ أعطيني مقترح ثاني. حط حيد والله. حيد. حيد وش حيد؟ حجر. يمكن تحط حجر. حجر شكرا. قلل الحابس هو. قلل المويه. خذ منه. لا ما عندنا هذا، المفروض ما عندنا، المديرية ما وفروا. كيس وتعبيه مويه افضل. كيس وتعبي مويه. قلل المويه. حجر. حيد. طيب اللي قال كيس هو في شيء قريبة من الكيس يا شباب. شكرا لكم اللي شاركتوا، جزاكم الله خير، شكرا. تعالوا انتم ما جاوبتوا. ها انتم جاوبتوا، تفضل. في نحط قارورة، تعرف القارورة اللي وين؟ قارورتنا وين يا جماعة؟ قارورتنا وين؟ شفت القارورة هذه؟ تعبي 2 3 وتحطها في السيفون الصندوق خلاص. قامت بمعلش المديرية ما وفرت لنا هذا وهي تباع، نحط هذه، واضح؟ كل واحد يحط 3 حبات 4 حبات من هذه بس، حتى لا حد يدري، بدون ما حد يدري، مو لازم يدرون. حقيقة يعني هذه حل. فالجماعة جزاكم الله خير. طيب خلوا نشوف، تعالوا تفضلوا يا اخوان. حنا نقول النظافة من الإيمان. نبي نسأل آخر سؤال، عندنا جائزتين من المديرية العامة. لا شك أنكم جزاكم الله خير اليوم ساهمتم مساهمة. لو ركبنا المرشد كم يوفر لنا من 7 لتر برضو في دقيقة؟ يعني 3 لتر. مرشد يوفر من 7 لتر. يعني من 7 لتر إذا حطينا مرشد كم يقلل؟ 6 تقريبا أو 5. خليها 6 لتر. شيل 6 تكون لتر. 5 لتر. 2 لتر. توفر 4 لتر. 3. كم المديرية؟ كم يوفر من لتر هذا؟ النص بالضبط. من قال النص؟ كم قلت؟ هذا قال 3 وانت قلت 3 وانت قلت 3. إذا لا انت هو 3 تقريبا. اشكرك جزاك الله خير، نشكرك الله يعطيك العافية. انت قلت كم؟ قلت 1. معلش ناخذ شكرا لك. انت حقيقة جاوبت من اول الجواب الاول. خلينا ناخذ تستمر معنا. اخر سؤال لكم. الرسول صلى الله عليه وسلم، وهذه مهمة جدا لنا، طبعا الطريقة الصحيحة للوضوء. انا تخيل قدامكم الان المويه صنبور، ابيكم تتوضون. احنا راكبين المرشد، لا تزعلون يا مديرية، مركبين. توضوا يا اخوان، ابدا بالوضوء. افتح الصنبور
افتح الصب، بعضهم لا يكون ما يعرف واحد الوضوء، مشكلة دي. تفضلوا ابدأوا يا اخوان، تفضل. اي تطبيق عملي، تطبيق كله بنتوضا. يلا يلا تفضل يا شيخ. ها ترى ترى يا اخوان ما في واحد منكم صح. طيب احنا بنرجع حديث الرسول صلى الله عليه وسلم. الدعاء لا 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 لا، انا اتكلم عن الماء، معلش في هذا عمليا مرة ثانية. اعطوكم يلا عمليا ايش تسوي؟ مرة ثانية يا اخوان. عمية ابو عامر، يلا ابو عامر. ايوه لا معلش، احنا ما نتكلم عن شروط وواجبات. لا كمل يا شيخ، كمل. أصدقاء يا أذكياء، حياتنا من هذا الماء، والصحراء مرة ثانية، والصحراء بالماء جنة خضراء. حنا ما وصلنا للمعنى. ها يا أصدقاء تفضل. المقصود في السؤال، أنت قدامك صنبور ماء، فكيت الصنبور، طيب ايش حتسوي؟ ورونا عملي. أبو عامر ورينا، ها ورينا ايش تسوي؟ اشتغل. ها شكرا لك ربي شكرا. ها سوي كمل. يا رازقنا. ايوه جزاك الله خير. شكرا. قالوا يا جماعه نفتح ونقفل. انت ابو عامر وابو عمر. انا اشكركم، هم ما قصرتوا. احنا عندنا جائزتين، اذا في جوائز نقديه نعطي الاخوان، جزاكم الله خير. عينيه اعطونا الجوائز الكبيره لابو عامر، لابو عمر، تفضلوا. طبعا اغلاق الصنبور هذا يوفر كميات كبيره من الماء، لان في بعض الناس بدون زعل يغسل وجهه يضيع تقريبا لتر او لترين وهو بس يغسل. في واحد يعدل شعره هنا يضيع 7 لتر. طيب تفضلوا يا المديريه استاذنا، يوزعون هذه هدايا لكم، جزاهم الله خير. الكل يستاهل، كل اللي طلع والله يستاهل الجوائز، بس انا الجوائز قليله. اذا في جوائز اضافيه خلينا نعطي الباقي. تفضلوا اثنين، وينهم اثنين دول؟ تعالوا واخر اثنين طلعوا، وين اللي قال المد وينه؟ في جوائز، انا تفاجأت في جوائز. تفضل اللي قال المد، اخر اثنين طلعوا. تفضل. لا الاخ، ايوه انت. والمد وين اللي قال المد اول من اجاب المد؟ لا ايوه موجود، الله يحفظك. تفضل. وانت تفضل. في جوائز اخوان جزاهم الله خير، جايبين جوائز. تفضلوا. حياك الله ابو عمر، ابو عامر. استاذ علي مجهلي الله يعطيه العافيه من المديريه العامه للمياه بمنطقه عسير، يسلم جوائز لابو عمر وابو عامر، الله يجزاهم خير يكثر خيرهم. واستاذ علي كذلك الشباب جزاهم الله شاركوا في جوائز اخرى. ايه اعطونا الجوائز يا شباب للاساتذه. يلا محمد صالح، الجوائز وين يا شباب؟ كرمونا. ايه طيب الاخوان، استاذ خالد القاضي واستاذنا طبعا المديريه عندها جهود كبيره في قضيه هذا. كيف يحصلون عليه الشباب لما عرفوا اهميته؟ هذا يحصلون عليه من اي فرع للمديريه في المنطقه. جميل. هذا كم يوفر؟ طيب يوفر النصف. نصف يعني تخيل انك بالشهر، ما تحسبها باليوم، تخيل بالشهر كم يعني. احنا الفرد السعودي، هذا سؤال لكم، الفرد السعودي كم يستهلك معدل من اللترات باليوم؟ 500. كم لتر يا اخوان باليوم؟ ها حلوين والله، ماشيين صح. 300. لا الحقيقة بين 300، أنا حسب ذاكرتي محدود 250 إلى 300 لتر، صحيح؟ صحيح. من 200 و500 300، مع أنه المفترض يستهلك باليوم جميع احتياجاته يا أخوان كم تخيلوا؟ 150 لتر. هذا إذا كان رافع المعيار فوق. في شيء في المطبخ، انتبهوا الأمهات جزاهم الله خير، رسالة لهم،
الشغالات أخوات هذول شغالات يترك مويات مفتوحات على طولات. ليش؟ لأن بدل ما تغسل الخضار والفواكه بوعاء، تعرفوا الوعاء بلاستيكي، تغسله إيش؟ مباشرة من الماء، فتضيع كميات كبيرة من الماء. إذا الرسالة للأمهات والأخوات إن في وعاء، الوعاء هذا يوفر 40، وبعض الأمهات اللي حريصة توفر 80% من الماء لغسيل الفواكه وإذابة اللحوم. فتح الصنبور هذه خطير جدا. أنا أشكر حقيقة المديرية العامة، يمكن الأخوان عندهم الكثير والكثير، بس أنا حاولت لأنه إحنا عندنا حملة كان في الرياض، جزاهم الله خير الأخوان شاركونا المديرية العامة. إحنا شاركنا ببعض الفقرات في اليوتيوب، مو أفكار، عندنا 7 و8 فقرات كلها عن المياه الكارو. في كلمة يا أخوان بتقولون تحبون تقولونها؟ يعطيك العافية يا كابتن، ما قصرت. الله يعطيكم العافية وكثر خيركم على هذا الجهود. والله تحية للمديرية العامة للمياه، والله يجزاهم خير. نبي نعطي جوائز شباب. محمد صالح، محمد سرور، تفضلوا ناخذ الفقرة الأخيرة. ترى الشباب احنا أخذنا منهم وقتهم، فبناخذ فقرة أخيرة مع الشباب. شكرا كابتن، يعطيك الصحة والعافية. طيب أنا بعطي الشباب فرصة، الله يديهم الصحة والعافية. عندنا لعبة السحب، بس نبغى يا جماعة، لازم محمد الجندي موجود. السحب، اعطونا السحب بس يا جماعة، بس لا، عشان بس يصيرون قد بعض يا جماعة، يا الإخوة المنظمين. اعطونا يا شباب، اعطونا مرحلة صف كم يا ابوي؟ ثالث متوسط، اعطونا واحد ثالث متوسط. تفضل استريحوا. ماشي تفضلوا. طلع معنا 3، نبغى واحد رابع. تفضل استريح. واحد رابع من ثالث متوسط. تحداهم الاخ الكريم. معليش دقيقة، بس معليش يا اخي الكريم، انت ما شاء الله تبارك الله، يعني كذا تتحدى هذولا. والله شفت خفت. تحدى الرجال. شيل. لا يا شيخ، طب يعطيك العافية، بيض الله وجهك. تحداهم عادي، ماشي، يعطيك العافية يا جماعة. خلاص الآن الأربعة بس اللي يطلعوا معانا، الشباب الأربعة اللي يطلعوا معانا، الشباب اللي يلعبوا يعطيهم الصحة والعافية. اللي يلعبوا يا جماعة، اللي طلعناهم بس يا شباب، تكفون اللي طلعناهم بس، عشان بس كل موضوع منظم. اللي طلعناهم الأربعة، 1 2 3 4، والباقيين يستريحون. 1 2 3 4، والباقيين يستريحون. تعال يا ابوي انت معهم. الباقيين يستريحون يا شباب، يعطيهم الصحة والعافية. يعطيهم الصحة والعافية. الباقيين يستريحون يا شباب. طيب أنا أترك محمد الجندي معكم في هذه الفقرة ولعبة السحب. سمعوني تحية لمحمد الجندي، يعطيه الصحة والعافية. طيب يا شباب، قبل ما نبدأ تعال شوي تعرف على اسماءكم. اسمك؟ محمد. متعب. علي. عبد الرحيم. طيب يا شباب، نقسمكم مجموعتين، اوكي؟ كل مجموعة تلعب، والنهائي نشوف مين اللي يفوز. اوكي يا شباب؟ طيب في البداية انت والرجال، انتوا تعالوا شوي ورا، تعالوا على الجنب شوي. يلا البس ايوه بسرعة اسرع يا رجال. طيب يا شباب، طيب يا علي، قبل ما نبدأ أبغاك تقول له كلمة ترعبه، أقل كلمة تقولها ترعبه. يلا. أحسن لك انسحب قدام أحوسك وأدوسك. أوه لا، مو معقول. ترد عليه. ميدان يا حميدان. الله. يعني شكلها ما في. طيب يا شباب، جاهزين؟ قبل ما نبدأ المسافة كذا متساوية يا شباب. جمهور وين، يمين ولا يسار؟ كذا متساوي كمان. ها الحكم جمهور، ترى الحكم الجمهور. جاهزين يا شباب؟ مستعدين؟ 3 و2 1، ونشوف اللي يفوز. يلا يا شباب، اسرع. ما شاء الله.
يلا يا متعب تفضل معانا النهائي. ليش إعادة؟ دقيقة في اعتراف. ليش إعادة؟ إعادة والله. ليش إعادة؟ أول ما قلت واحد سحب. أول ما قلت واحد سحب. طيب المفروض تدعس أنت كمان. ولا لا لازم. إعادة يا جماعة ولا لا؟ ما في إعادة. يلا المجموعة الثانية بسرعة. أسرع. يلا يا شباب تعال. طيب يا شباب يا محمد، الحين قبل شوي أخوك هو مو أخوك، لكن قبل شوي خسر. أنت بتخسر ولا بتفوز؟ بتخسر ولا بتفوز من الحين؟ أفوز. بتفوز يعني تتحدى أكيد. في عندك رد؟ الميدان يا حميدان نبغى رد قوي مرة. لا ما تهز الخيمة كلها. سلام. يلا سلام. ما عندك شيء يعني؟ بتخسر ولا بتفوز يعني؟ الله أعلم. طب جاهزين؟ لا والله ما سمعت. والله نايمين يا شباب، والله نايمين يا شباب. من توقعون يفوز؟ محمد ولا عبد الرحيم؟ محمد ولا عبد الرحيم يا شباب؟ لا والله نايمين. محمد ولا عبد الرحيم؟ يلا يا جماعة، محمد ولا عبد الرحيم؟ 3 و2 1 يلا. ما شاء الله. تعال. توقعت تخسر؟ توقعت هذا المنظر هذا او هذا المشهد؟ ما توقعت المشهد يعني؟ كنت تتوقع انك تفوز؟ لا والله صدق والله. يلا خير بغيره يا جماعة. تعال اللي فات تعال اللي فاز، ونشوف مين اللي يفوز بالنهائي. يلا يا شباب بسرعة المقلوب. يلا يا شباب ونشوف مين اللي يفوز. نشوف مين اللي يفوز. محمد ولا متعب؟ مين اللي يفوز؟ محمد ولا متعب؟ يلا يا شباب المسافة كيف؟ حكم مسافة كيف؟ أروح كذا كذا كويس؟ كويس؟ أوكي حكم. جاهزين يا شباب؟ 3 2 1 يلا. والله العظيم ما في كلام. تعال اوكي دقيقة تعال والله ما اتوقع. وشو يعني شايفه وشو؟ على العموم يا جماعة ألف مبروك الشيخ متعب. تفضل خذ جائزتك. شباب خير في غيرها. وشو؟ خير بغيره يا جماعة. حصل على 50 ريال. تفضل خذ الجائزة 50 ريال. يلا أسرع. طيب شكرا لكل الشباب اللي شاركونا اليوم، الله يعطيهم الصحة والعافية. محمد الجندي وكمال الجندي، عبد الرحمن صالح، مشعل الخالدي، مهندسنا المبدع خالد الحسين. تحية لخالد بالله اللي أمتعنا بالأناشيد، الله يعطيه الصحة والعافية. شكرا خالد الحسين، يعطيك الصحة والعافية. محمد الجندي، عبد الرحمن السليمان. يا شباب من نسينا يا شباب؟ وعبد الله الضبيعي دور المهرج، هذا كان المهرج زغلول. من بقى يا جماعة؟ محمد سرور،
فيصل وفهد الخالدي عمر العصيمي. شكرا لكل الشباب. ندعوكم يا جماعة الخير إلى زيارة قناتنا على اليوتيوب، قناة مواهب وأفكار، للاستمتاع بالجديد والقديم. أكثر من 700 مقطع للأطفال للصغار للكبار، دراما وكوميديا ومشاهد هادفة. قناة هادفة محافظة بالكامل للطفل وللشباب. نبشركم احنا الحمد لله قاربنا على 100,000 مشترك، وتخطينا حاجز تقريبا 55 مليون مشاهد، اللهم لك الحمد. فندعوكم لزيارة هذه القناة. أنا بترك المجال للإخوان. شكرا لكم، احنا استمتعنا معكم، بيض الله وجهكم الله يعطيكم الصحة والعافية. نترك المجال للإخوان في خيمة تابع. الله يعطيكم تحية قوية، بالله تحية يا جماعة، يعطيكم الصحة والعافية. الله يعطيك العافية. خيمة أبها ومقدمين فرقة مواهب وأفكار على ما قدمت لنا خلال الأيام الماضية. نسأل الله عز وجل أن يوفقنا وإياهم وأن يسعدهم في الدنيا والآخرة. أيها الأحباب، لا نريد أن نطيل عليكم. نحن في هذه الدقائق المعدودة نقدم عربون مد ومهر محبة لفرقة مواهب وأفكار يقدمها الشيخ فايز بن عوضة الأسمري مدير المخيم، يقدمها لرئيس ولباني ولصانع فرقة مواهب وأفكار الأستاذ صالح العريض. أقوى تحية له. هناك جائزة مقدمة من المديرية العامة للمياه بمنطقة عسير للكابتن صالح العريض وفريق مواهب وأفكار. طيب يا اخوان، ناخذ تعريب بالفريق سريع. والله هذا عمر ولدي، عمر عريض، احبه حب غير عادي. طبعا اعرفكم ابطال عندنا. يوسف العريض واسطه، طبعا تقولون طبعا واسطه، اكيد انا متاكد، ترى موهوب هو. الضبيعي موهوب شاعر، يحبونه ما شاء الله، الضبيعي لك جمهور. وعمر العصيمي من اهل الزلفي، اللي بيجي للزلفي حياه والله. وعندنا محمد صالح ما يحتاج اغني عن التعريف. عندنا محمد سرور من الاول في الالقاء في منطقه الرياض. ايش رايك يسمعكم كذا بيتين يقولوا الاول، بيتاكدوا انك الاول يا محمد. لازم الحين بتركي. يلا عن الوقت يا جماعة، ما دام أنا في الأيام مرت الإجازة بسرعة ولا كأننا حسينا بشيء، فنقول على الوقت. الله بآيات الذكر أقسم بالفجر وبالعصر، لحظات تصبح أياما وسفينة أيامك تجري، في كل صباح ميعاد نبدأه ببزوغ الفجر، فإذا بالأيام شهورا فيطل بها عام هجري، أعوام فينا تتوالى ما أسرع سنوات العمر، طوبى من فاز بمغنمها وتزود بكنوز الأجر. الله تحية.
عبد الرحمن سليمان كذلك شاعر وعنده مواهب أخرى بس يخاف من العين، يقول لا تقول كل المواهب. بيتين اسمحوا له بس. أبو حنين يقول خلص الوقت، يلا بسرعة أبو حنين. يلا أقول أهل الجنوب وإيه يا أهل الجنوب، طيب وشهامة ولا منافس في الكرم، في هواها قد بدأ قلبي يذوب، يجعلني من ثراها ما عدم. سلامتكم. ما شاء الله كل الشباب. محمد الجندي كذلك أبشركم، بس قولوا ما شاء الله، قولوا ما شاء الله ما شاء الله. تقديره يقول يخاف، قول ما ترى هنا ما تخاف، ما في عين هنا. تقديره 100 في الثانوية ما شاء الله. وكمال الجندي تخرج من الثانوية كذلك، أخو محمد ونفس ذا. وعندنا فيصل فهد الخالدي بعرفهم قبل لأن التوم الجميل هذا ما شاء الله عندهم مشاهد جميلة، بس ما في وقت. إن شاء الله تعطونا فرصة يوم ثاني نوريكم المشاهد والدراما الله يعطيك العافية. عندنا كذلك مشعل الخالدي أخوهم طبعا. تعال مع بعض. تعال مشعل أخو فيصل وفهد. المشكلة يا أخوان هذا أمه روشته مرتين. كيف؟ بعد ما روشته جاء مرة ثانية قالت تعال تروش، قالت روشت، قالت تلعب علي، دخلته مرة ثانية حمر، روشته مرة يوم صغير طبعا، فهذاك ما تروش. هذا تروش مرتين. بس عقبه خلاص امهم اكتشفت اللعبة يعني. طيب عندنا كذلك عبد الرحمن الصالح، ما شاء الله عائلة الصالح كلهم موهوبين، حافظ الكتاب الله. يوسف صالح عندنا واحد في المدينة، محمد صالح وعبد الرحمن صالح كلهم ما شاء الله عائلة من حفاظ بيت حافظ كتاب الله. الأم حافظة كتاب الله ومدرسة تحفيظ قرآن، ما شاء الله بيت كله بركات وخيرات. وعندنا كذلك مشعل الخالدي ما عرفنا فيه، مجاهد هذا من أهل أبها، بس أنا أحب أشكره قدامكم. ليه؟ والله واقف معنا الرجل من أول ما جينا، من أول يوم. حقيقة يمكن إحنا تعرف بعض الأشياء ما نعرفها هنا، فهو صاير همزة وصل بيننا وبين الإدارة وبين الجهات وبين المواقع وبين الطعام والشراب والشغلات ذي، أنتم تعرفين الشباب. أنا حقيقة أقول للجميع ما أخذ فرصة يقدم لكم ما عنده. كل الشباب عندهم مواهب، لكن طبعا عندنا الصوتيات ومهندس الصوت وقائد الصوتيات خالد الحسين. تفضل يا خالد. طبعا كل الشباب بدأوا معانا وهم صغار. خالد مصور، مونتاج، مهندس صوت، في الأجهزة فك تركيب، ما شاء الله إدارات تنسيق علاقات عامة، يعني حقيقة ما شاء الله 5 في 1. قولوا ما شاء الله بس. حقيقة أبو ناصر طبعا تعرفنا عليه هنا. أبو ناصر محبوب، ما أدري سر الحب لأبو ناصر لأنه كريم الرجل. أترك الحقيقة النهاية والختام مع أنا أقول أبو حنين لأن أنا صراحة أنا أؤمن بالله، لكن قالوا أبو عبد السلام. وين عبد السلام؟ عبد السلام موجود ما دريت. الله يعطيكم العافية. لقد أتحفتم مسرح خيمة أبها السياحية الدعوية الثامنة بما قدمتموه. إن قلنا النجم صالح العريض فقد أخرج لنا نجوم، والآن أوشكنا أن نخرج من عندنا أبطال، وبإذن الله عز وجل القادم أحلى. الله يعطيكم العافية. أيها الأحباب، كانت هذه الليلة ليلة ماتعة في بدايتها وفي آخرها. نقول لكم وداعا بعد هذه الليلة الجميلة المباركة، فإلى اللقاء، وفي آخر يوم غدا بإذن الله عز وجل فإلى اللقاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. في خيمة أبها، في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية،
أهلا والأنوار بهية أهلا والأزهار